البرميل ديال البترول رخيص على البرميل ديال الماء. واحد المشهد اللي العالم كامل عمرو شافو من قبل، اللي هو انهيار سوق النفط العالمي، واللي وصل سعر البرميل الامريكي غرب تكساس ناقص 37 دولار. يعني هتشري برميل فابور ويعطوك مازال 37 دولار، ومزيان هادي. في ميامي سكان فلوريدا كيشريو الاسلحه كمواد اوليه خوفا من الفتنه في البلاد. يا وليدي السلام عليكم، نتمنى تكونوا كاملين بخير، كاملين جالسين في ديوركم بسلام تام. ان شاء الله نخرجوا من هذه المحنه هذه، كونوا فقط متفائلين وايجابيين. بالنسبه لنا الجداد معكم جابلين يوسف المغربي المقيم بفرنسا وبالضبط سنازير. مرحبا بكم في هذه القناه هذه اللي كنبارطاجيو فيها الايجابيات، كنشروا فيها الوعي، كنبارطاجيو فيها السفر والاكتشافات والمغامرات، وايضا شويه ديال الضحك والنشاط ولا بد منه. ودائما شكرا لكم على الدعم وعلى التعاليق الايجابيه. الفيديو ديال اليوم نشوفوا فيه جوج ديال الحوايج. الحاجه الاولى هو انهيار سوق النفط العالمي اللي وصل سعر البرميل الامريكي غرب تكساس ناقص 37 دولار. والحاجه الثانيه دائما في امريكا وبالضبط ميامي سكان فلوريدا يشترون الاسلحه كمواد اوليه باش يحافظوا على السلامه والامن ديالهم خوفا من الفتنه. ما تنساوش الاخوان دعموا هذا الفيديو بجيم باش تبان ريكوموندي الناس الاخرين. شكرا بزاف. وندوزو دابا نشوفوا علاش بالضبط هذا سعر البرميل وصل ناقص 37 دولار. انهيار تاريخي تسجله العقود الآجلة للخام الأمريكي إذ هوت بأكثر من 300%، واضطر بائعو النفط في أول حادثة من نوعها على الإطلاق لدفع الأموال للمشترين مقابل أخذ النفط. وهوت العقود الآجلة للخام الأمريكي تسليم شهر مايو آيار المقبل خلال تعاملات اليوم إلى ناقص 37 دولار للبرميل. أسعار النفط بالسالب لأول مرة في التاريخ. تسارعت خسائر العقود الآجلة للخام الأمريكي تسليم شهر مايو 2020 وهوت إلى أكثر من 147%، ليصل سعر البرميل عند 37.63 دولارا تحت الصفر. المخازن ديال النفط عند الشركات عامره، يعني كاين واحد الانخفاض ديال معدل الاستهلاك العالمي للبترول. هادشي بسبب توقف حركه السياحه والطيران والنقل، واغلبيه الشركات حبسوا، يعني ما كاينش الطلب على البترول. وعلاش هاد ناقص 37 دولار دايره الضجه في العالم؟ انا نشرح لكم. الشركات ديال النفط كيتعاملوا بالعقود الاجله. العقود الاجله كتعني انك كتشري النفط دابا، ولكن التسليم ديالو كيكون في المستقبل، يعني بعد شهر او شهرين او اكثر، حيت الثمن ديال البرميل كيطلع وكيهبط ماشي مستقر. داكشي علاش دايرين هاد العقود الاجله. هاد العقود الاجله عندها واحد التاريخ نهايه الصلاحيه ديال التداولات، والمده منين كيبدا العقد حتى كيسالي كيكونوا التداولات، وكيطلع الثمن ديال البترول ولا كيهبط. يعني النهار فاش كيسالي العقد اخر تداول دار هذاك هو الثمن ديال النفط اللي كيكون في العقد. وهاد الايام هذه مع كاينه الازمه، يعني ما كاينش الطلب على البترول، يعني في التداولات هبط الثمن ديال البترول. وتاريخ نهايه الصلاحيه ديال العقود الاجله ديال شهر ماي غادي يساليو اليوم نهار 21 ابريل، واللي فيهم الثمن ديال البرميل ديال النفط ناقص 37 دولار. فلهذا هذه ازمه للشركه ديال النفط اللي كاينه في غرب تكساس في امريكا، ويمكن تكون ازمه عالميه ديال النفط. فهمتوا دابا بكل بساطه. وندوزو دابا نشوفوا الامريكيين اللي كيشريو اسلحه كمواد اوليه وضروريه واساسيه للحفاظ على سلامتهم والامن ديالهم، لانهم خايفين تنوض الفتنه. Bonjour à tous, je suis actuellement à South Beach, une des plages les plus célèbres de Miami en Floride. Et ça fait 5 ans que je vis ici, j'ai jamais vu ça. Il n'y a pas un touriste, la plage est déserte, le maire a bloqué tous les accès et on a interdiction d'aller sur la plage. C'est un peu frustrant parce que comme il fait beau à Miami, on n'a qu'une seule envie, c'est de se baigner. Mais attention, en France, si on vous prend, c'est 200 €. Ici aux États-Unis, si la police vous attrape, c'est 60 jours de prison et 500 $ d'amende. Comment vous dire que j'essayerai même pas. Parce qu'ici, ils appliquent la loi, hein. Ils rigolent pas. En revanche, on a le droit d'aller faire un footing, faire du vélo, se balader, promener son chien. On n'a pas besoin d'avoir une attestation de sortie. Seuls les commerces de première nécessité ont le droit de rester ouverts. Donc les pharmacies, tous les magasins d'alimentation et les stations-service, car ici on utilise beaucoup sa voiture. Mais il y a quand même quelques exceptions. Car ici, c'est l'Amérique. Et ce qu'on entend par première nécessité n'a pas exactement la même signification qu'en France. Bienvenue dans l'armurerie de Juanita. Comme elle, une dizaine d'autres magasins sont restés ouverts. Car depuis l'annonce du confinement,
les Américains se sont rués sur les armes. Êtes-vous un commerce de première nécessité? Oui, nous le sommes, parce que nous sommes prêteurs sur gage et vendeurs d'armes. On obéit aux directives de l'État de Floride qui nous autorise à rester ouverts jusqu'à nouvel ordre. Selon vous, pourquoi les gens se sont précipités sur les armes à feu? Il y a des clients qui pensent qu'un effondrement est possible et ils ont peur. Ils veulent se protéger et protéger leur maison quand ils sont chez eux. Quel modèle se vend le mieux? C'est le Glock 48, 9 mm. Avec ça, rien ne peut vous arriver. Il coûte combien? 488 €. Et voilà ce que j'ai actuellement dans ma poche. Simple, 3 coups. 1, 2, 3. Voilà Karine, en Floride aussi on vit confiné, mais jamais sans son arme. كابوس فردي ميريكان. فوالا الاخوان كما شفتوا وفعلا الناس خايفين في ميريكان لا توقع لهم الفتنه. داكشي علاش اهم حاجه عندهم هي السلامه والامن. نتمنى من الله ما تكونش عندهم الفتنه وما يكونش الفتنه في العالم باسره، حتى شي دوله ما تكونش الفتنه. والحمد لله والشكر لله على نعمه الامن والامان في بلادنا. الحمد لله على تمغرب الدنيا. الحمد لله. الى هنا سالينا لا فيديو الاخوان، نتمنى ان عجبتكم. شكرا لكم على المتابعه، ما تنسوش تبارطاجيو هذا لا فيديو هذه باش تعمل الافاده، وشكرا لكم على الدعم. ولا عجبتكم لا فيديو ما تنسوش ديروا جيم وتهلاو في راسكم بزاف، تهلاو في والديكم، تهلاو في الصحه ديالكم، ودائما دائما دائما الوقايه خير من العلاج من فيروس كورونا. على مولانا.